العقربة مو وقتها منوب منوب، مو وقتها منوب منوب اليوم. يا رب تجيب العواقب سليمة يا رب. أهلين حماتي، يا أهلا وسهلا. كيفك أم سوزان؟ إن شاء الله منيحة؟ تمام الحمد لله، مشتقت لك، وأنت كيفك؟ يا لعيوني، ولك تشتاق لك العقربة. إلهي شو إنك وحدة منافقة وسرنوة. حبيبتي وأنا كمان والله مشتاقت لك بالأكثر. بقى شو عم أقول لحالي، بتجوا اليوم بتتعشوا عنا؟ نزعت أم السهرة، نزعت لي أم السهرة، نزعت أمها وأبوها للسهرة. والله يا ريت يا حماتي، بس اليوم عيد ميلاده لجوزي وأنا هيك محضرت له شي صغير بالبيت. ليك الحية بدها تحتفل بعيد ميلاد ابني من دوني، لازم اتصرف. والله بتصدقي انه نسيانة؟ إيه طيب لكان معناها نحن بنجي لعندكم. شو؟ شو؟ لك مين عزم ابوكي انت؟ مين عزم ابوكي؟ ولك انت امتى رح تبطلي غيره وحسد وضغينه؟ اهلا وسهلين، بتنوري ام جوزي. مين السلامة فيكي حماتي، البيت بيتك، انت الخير والبركة. ولك حاجة تبيضي حاج، عاملة سهرة وما بدك تخبرينا؟ تسلمي حبيبتي، بجي قبل بوقت بساعدك بشي؟ موشبة حماتي من يوم يومك. قصدك تجي قبل بوقت تتفلسفي علي وتسمي لي بدني؟ لا والله ما في داعي تعذبي حالك حماتي، اهتميت انا بكل شيء، شكرا مشكورة. يو اسم الله عليكي خزيت العين. ايه ولك وحدة مثلك منشحة وخمة شو بده يطلع منا بالمطبخ؟ هاتي لشوف شو عم تحضري. تكرم عينك، انا بقول لك شو حضرت لك. فتة سم الهاري لتهري امعائك، سلطة نكد تنكد عليك عيشتك مثل ما نكدتي علي عيشتي من اول ما تزوجته لابنك، سماجة مقلية مع كزبرة وتوم اللي بتمنى اقليكي بدالها. لازانيا بالبشاميل، كبة مقلية، فتوش، سلطة وكبة نية وهيك شوية أشياء تانية ومقبلات. ما في شي من واجبك. ولك يي هيي و100,000 يي على هيك ذوق، تضربي في نص كسمك. ان شاء الله سديتي لي نفسي، مفكرت لي حالي الشيف رمزي، بس والله الحق مو عليكي، الحق على امك يلي عبت لك براسك لحتى فكرتي حالك شي شغله وبيطلع معك شي. بس يلا صدق المثل اللي قال، قال الخنفسه شافت بنت على الحيط قالت لك تقبريني، طالعه مثل الدوليه بالخيط. ما شاء الله. وكان حبيبتي موجبه موجبه، يعني ما بدك مني شي؟ بلا، إذا فينك ما تفرجيني صورة وشك الليلة كتير بيكون منيح. إذا في شي جاي على بالك تعمليه يا حماتي اعمليه، غير هيك ما بدي شي غير سلامة عقلك، قصدي سلامة قلبك. ولك يخرب بيتك شو إنك كذابة. طيب تقبريني، بشوفك المساء. حماتي كأنه عم تتأخري لتردي علي، غريبة مع أنه أجوبتك على راس لسانك دائما جاهزة للرش، لماذا يا ترى؟ أنا عم أتأخر بالرد؟ The connection is too bad. شو بدنا نساوي حبيبتي؟ ايه قلتي لي الشبكة ضعيفة، ولك قال مجنون يحكي وعاقل يسمع، ولك بقصة لإيدي إذا ما عم تحطي زركة من الصوت يا سرنوة. يلا يلا الله معك، مع السلامة، بشوفك المساء، السلام عليكم. تشوفي شوفة وتشوفي عزرائيل قبل هالليلة إن شاء الله. ناطرتك حماتي، الله معك، مع السلامة، مع السلامة. يا على عيونك إلهي، ليش عم أتأخر بالرد؟ على أساس أنت اللي عم تردي مثل بساط الريح. إيه بقص إيدي إذا ما عم تحطي زركة من الصوت وبتلحقي علي وبتحشكي. مع السلامة. ايه والله والله ما بيكون اسمي ام سوزان اذا بخليكي تقضي هالليله معنا. يعدمني اياكي انتي وامك بفرد يوم لحتى جوزوا لابني على كيفي هالمره. بدك تجي لعندي يا حماتي؟ ايه 100 اهلا وسهلا، بس انا قلت لك المفاجاه لجوزي وليست لك. ايه بس هلا صاروا مفاجأتين. هلا هاد لسه ما جربت مفعوله، ايه بس يلا بنجربه عليكي، انت كوني فأرة التجارب. بتفوتي من هون وبتنامي نومة أهل الكهف من هون. شو بزعل عليكي؟ لأنه كتير قبلك حاولوا. إيه بس أنا أم سوزان ملكة الأزمان، تفوز وتنجح مهما كانت الأثمان. عم أقرأ الناس على عيونكم، إلهي حاجة تحلقوا فيني. لذلك أنت رح تكوني فأرة التجارب. برافو. كتير حلوة هيك العطسة تطلع هيك كت. ما اشتركتوش بالقناة ليه؟